بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا عظيم يا حكيم يا عليم يا قدير يا مقيم يا كريم يا إلهي يا رجائي. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا مجيد بحقك يا رب يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا عظيم المعجزات يا غافر الخطيئات يا سامع الأصوات يا معطي الصالات يا قابل التوبات يا عالم الخفيات يا دافع البليات يا إلهي يا رجائي. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا مجيد بعفوك يا رب يا خير الغافرين يا خير الناصرين يا خير الفاتحين يا خير الذاكرين يا خير المسؤولين يا خير المحسنين يا خير الرازقين يا إلهي يا رجائي. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. وأسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا غفار يا مستعان يا ذا الأمان يا ذا البيان يا إلهي يا رجائي. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا غفار الخطايا يا كاشف البلايا يا واحد العطايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشقايا. يا سبحانك أنت الله سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفقر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا الأحد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الأعلاء والنعماء. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا رب وأسألك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا واسع يا موسع يا سامع يا مستمع. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا رب سبحانك يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل محموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مظلوم يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا رب يا عدتي عند شدتي ويا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحدتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند افتراقي يا ملجئي عند اضطراري يا غياثي عند مفزعي. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. أسألك يا الله بحق هذه الأسماء عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد. وأعوذ بك من عقابك وبرداك من سخطك وبك منك جل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم احرسنا بعينك وعونك ولا تكلنا إلى كلاية غيرك وحبلنا عافية وحبلنا رزقا واسعا واكفنا شرا أن تزفرنا أزفار الأعداء إنك سميع الدعاء. اللهم تقبل دعاءنا واختم لنا بخير أعمالنا وأعنا بالحلم وربنا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية واجعل ملك الموت لقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.